السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. البنات فضلا وليس امرا الاشتراك عندي في القناه والضغط على زر الاعجاب والجرس ليصلكم كل جديد. اذا بنات، الفيديو ديال اليوم هو مجموعه من الجلالب معروضين للبيع. غنخلي المعلومات الاستفسار والاتصال في صندوق الوصف. فرجه ممتعه. عندنا الجلابه الاولى، جلابه في ال noir، فصلتها مخزنيه ومخدومه بالتنبات، كلها مخدومه بالموزون وحجيرات والعقيق ديال الماتسونا. انا غنخليكم مع الصور باش تشوفوها عن قرب. ننتقلوا للجلابه الثانيه في اللون ال corail، واحد اللون رائع، حتى هي منبته في الصدر وكاين un rappel في الفتيحات. مع الجلابه الثالثه مخدومه بال point de croix، طرز الحساب والرنده. بالنسبه للنوع الثوب اللي مستعملين في هاد الجلالب كاملين هو ال crêpe de soie، ال crêpe ديال كوريا، و les tailles راه كيتلبسوا L وال XL، وبالنسبه لهاد الفوشيا كتلبس حتى double XL. الموديل الرابع البنات بالنسبه لعشاق الرنده، جلابه في ال blanc cassé مخدومه بالرنده الالوان، زواقه رائعه والخدمه على جوج شعرات البنات. الموديل الاخير باللون الاخضر، مطروزه الوان ومنبته والخدمه ديال المعلم. بالنسبه للبنات لاي استفسار او بالنسبه للتواصل راه خليت الصفحه وخليت رقم التواصل في صندوق الوصف.